mathématiques financières, on a deux chapitres principaux. Dans le mathématiques financières, on a deux chapitres, d'accord, principaux. Les deux chapitres principaux, on a déjà passé le premier chapitre, c'est l'intérêt simple. L'intérêt simple. هذيك l'intérêt simple قلنا حنايا عندها دي كونديسيون، عندها شروط. شكون هما هذيك الشروط؟ خاص ان، شنو هي ان؟ اللي هي لا ديغي، خاصها تكون انفيريور او ايغالا ان نو، خاصها تكون اصغر او تساوي عام. غير داك العام عندنا ثلاثه ديال الاختيارات. هذاك العام يقدر يكون بالشهره اللي هو 12 شهر، يقدر يكون بالايام اللي هو 360 جوع، ويقدر يكون بان سيتادير بلاني اللي هو عام. مي ما يفوتهاش اين فوا كتفوت لينا ديك ان عام كنبداو نهضروا على واحد لانتيغي اخر اللي هو لانتيغي كومبوزي. داكور، دونك l'intérêt simple il est utilisé, d'accord, par rapport à la durée inférieure ou égale à 1 an. Pour l'intérêt composé, qu'est-ce que ça veut dire l'intérêt composé? Composé يعني مركبة من اش واش. دونك ملي تنقولوا حنايا l'intérêt composé c'est-à-dire هي مركبة ما بين l'intérêt simple plus le capital. l'intérêt plus le capital هي الفائدة زائد راس المال. مثال، انا عندي مثلا واحد 5000 درهم، دونك هذيك 5000 درهم بوغ ايفيتي لو ريسك باش ما طيحش ليا غادي نمشي نحطها في البنكه مده 3 سنين. مده 3 سنين شي ان كابيتال يساوي 5000 درهم. هذيك 5000 درهم بغيت نحطها لواحد المده ديال شحال؟ ان كتساوي 3 ans. داكور، هذيك البنكه ولا المؤسسه الماليه اللي مشيت عندها قالوا لي اياه حنا دابا دايرين لوطو 11%، يعني الا حطيتي لينا الفلوس ديالك عندنا كل عام غتزاد لك 11% ديال 5000 درهم. كل عام غتزاد لك 5000 11% ديال 5000 درهم. اذا التاي كتساوي شحال عندنا؟ 11%. انا بغيت نعرف مده 3 سنين شحال غيتزاد عندي، مده 3 سنين شحال غيتزاد ليا في الفلوس. شنو حنا غنمشيو لا بروميير اني، دابا غير لا بروميير اني شنو غيطرا؟ دونك العام الاول اشنو غيطرا؟ شنو هو؟ شحال غيولي عندي في الاخر؟ غادي تولي عندي اي كتساوي لو كابيتال مضروب في ان مضروب في تي مقسوم على 100 في 1. هذه السنه الاولى مقسوم على 100 في 1. علاش في 1؟ حيت قلنا حنايا ملي كتكون عندنا ان بالعام كنضربوا 100 في 1 حيت عندنا غير عام. داكور، منين كتكون عندنا لا ديغي ديتيرميني اون داكور اني في 3 مباشره. لا دابا تسابي غيتسابي وغادي نقولوا علاش. حيت ملي غنضربوها في 3 غنخرجوا لواحد، حنا غادي نستنتجوا واحد العلاقه اخرى اللي غادي نفهموها دابا. داكور، دونك هنا شحال غنحسبوا؟ اي كتساوي هي لو كابيتال شحال؟ 5000 غنضربوها في 1 حيت عندنا غير عام واحد. دابا انا قلت ديال لا بروميير اني ديال العام الاول في 1 11 مقسومه على 100. 5000 هنا غيمشيو لينا واحد جوج ديال الزيروات، شحال غتبقى لينا؟ هي 50 11. هذيك 50 في 11 غادي تعطينا هي 550 درهم. تاكدوا منها. داكور، دابا انا مثلا هذاك العام اللي هو 21 في اكتوبر 2020، 21 اكتوبر 2021 زادت عندي في ديك 5000 درهم 550 درهم. في الاخر شحال غيولي عندي انا؟ الاخر ديال لا بروميير اني غادي ناخذ واحد القيمه اللي هي في ا لا فالور اكيز، شحال؟ اللي هي راس المال زائد الفائده اي ان. ما غنقولوا حنا اي ان زعما الفائده ديال العام الاول. شحال غتساوي لينا؟ هي 5000 زائد 550 درهم. شحال غتولي عندي هنايا؟ 5550. 5550 درهم. داكور، الاخر ديال العام الاول زادت ليا 550 درهم. هما شحال انا باغا نحطها؟ انا باغا نحطها 3 سنين. لا دوزيام اني، لا دوزيام اني. هذه اي ان، هذه اي دو. شحال ولا راس المال ديالي؟ هادشي 100000 ريال. راس المال ديالي ولا 5550. نهار المره الاولى منين مشيت عندهم اول مره ديت لهم غير 100000 ريال. منين داز عام هذيك 100000 ريال زادت لي عليها 550. اذا
راه 5000 درهم غتزاد عليها 550 درهم حتى هي غنحطها بنفس الطريقه. غادي تولي عندي هنايا اي 2 شحال كتساوي لو كابيتال 2 هذا لو كابيتال 1 هذا لو كابيتال كومون وي امينه نديرو سي في ان سي 2 دابا غيولي عندي راس المال الثاني. راس المال الثاني هي لا فالور اكيز سي 2 في ان 2 تي ما كتغيرش 100 واحد سي 2 شحال ولات عندي 5550 5550 مضروبه في ان شحال ثاني عام واحد مضروبه فاش في 11 مقسومه على 100 شحال كتساوي لينا هنا. دونك غادي نختزلوا بواحد غتبقى ليا 500 11 شحال كتساوي هاد ال 100 هادي غنختزل بواحد الصفر من هنا وغندير واحد الفاصله اخرى شحال غيعطينا multiplier 11. Il faut calculer vous. Il faut calculer. Sans donc le maths في الكونطا toujours. على 10 ولا واحد. صافي راه غادي نقسموها غير على واحد. 50 في 50. متأكدة باش ندير غير واحد ليسين هنا عندي هو انا نشوف واش غادي نقدر نختزل بها ولا لا. عندنا هنا 5500 مقسومة ديفيزي بار 100 صافي صحيحة هي فاش ضربتيها في 11 ياك ملتيبلي 11 شحال عطاتك 610 610 فاصلة 5 ياك واش هذيك 55.5 هي هذه اختزلت حد الصفر حيت مع الصفر ولكن هنا عندنا 5550 ماشي عندنا 55.50 علاش طاح الفاصل كومون الفاصله اختزلت بس اختزلت كذا مدام الفاصله اختزلت بها الفاصل ها علاش الفاصل عكسيها شحال عندنا 5550 داكور ها هي هذا قسمتها على 100 غنختزلها على 100 قسمتها على 100 شحال عطات صافي عطات لينا في 11 دونك هذا العدد فاش غنضربوه في 11 ما تختزليش انت كاع قلت لك داك النهار الا ما فهمتيش الاختزال خليها ما سي با اوبليجي انا كنسهل به الكالكول ما بغيتيش تختزلي ما تختزليش عندنا الفوق عندنا 5550 داكور دونك عندنا هذه ملتيبلي 11 غنضربوها في 11 مباشره دونك هي في 11 غنقسموها على 100 حيت تحت عندنا 100 باقا قبل ما نختزل ديفيزي بار 100 شحال خرجت لكم 610.5 دونك 610 درهم. العام الثاني شحال زادت ليا 610 فوالا. اذا هذه شنو هي فالور اكيز 1 فالور اكيز 2 شحال كتساوي هي الكابيتال الثاني زائد الانتيغي الثانيه هي راس المال الثاني زائد الفائده الثانيه. راس المال الثاني شحال هو 5550 زائد الفائده الثانيه شحال 610.5 شحال كتساوي 610 لي في 6160.5 6160.5 هذه سي في ا 2 شتي غادي وكتطلع علاش كتطلع باسكو توجور داك راس المال كتزاد عليه. دابا عندنا هنايا مادام الكابيتال الاصلي بليس الكابيتال الاصلي كتزيد عليه الفائده الثانيه الفائده اللي كتجمع كتسمى فالور اكيز سي فالور اكيز دونك ملي كنزيدو الفائده على راس المال كيتسمى فالور اكيز داكور. راس المال على الفائده سي لا فالور اكيز تتغيبيزي هذاك الفيديو ولا تنعاود نشرحو معكم. دابا حنا غنخدمو العام الثالث هذه العام الاول هذه العام الثاني ديال لا تخوازيام اني. لا تخوازيام اني شنو عندنا اي 3 اي 3 لا الفائده الثالثه هي راس المال الثاني في ان في تي ثالثه مادام راس المال الثاني دونك عندنا هنا هي لا فالور اكيز الثانيه الثالث يلاه غنحسبو حنا كنحسبو فيه ولا السي خاصك ديري سي 3 كومون عندنا بور 3 انا قصدت بها هذه في 2 دونك عندنا هنايا سي لو تخوازيام كابيتال فوا لا دوري ديفيزي بار 100 شحال عندنا راس المال الثالث هي في ا 2 دونك هذاك الشيء علاش انا كتبت هذيك 2 قصدت بها هذه شحال عندنا هنا هي 6160 فاصلة 5 في ان هي 1 في 11 يلا قسموا غادي نضربو هنا 6000 نضربوها في 11 ملتيبليي
677.655. 677,65 فاصلة 65. هذه إطار. إذا VA 3 لا فالور أكيز ديال التخوازيام أني هي سي في دو 3 سي بلوس شحال عندنا في سي 3 160.5 61.5 زائد فائدة 677.65. شحال غادي تعطينا؟ 6838.15. Et les autres, mais comme la c'est فاصلة virgule 5 هي 6000 خرجت لكم. خلي علاش ممكن نغلطوا حنايا داكوغ كلشي خصو يخرج لنا نفس المونطون. شحال خرجت لكم محمد؟ فين كان خديجة؟ 6160 غنزيدو عليها 677. شحال غتعطينا هي؟ 6838.15. بغيت نسمع نفس المونطون عند لي زوطر. 6000 فين أمينة؟ أمينة 1 2 تليفون الدشاق. دونك هذه الفي أ شحال زادت لينا؟ شحال كنا حاطينها حنايا؟ 5000 درهم. إذا لا ديفيغ إلا بغينا نعرفوا حنا شحال زاد عندنا ديال لانتيغي. فوالا لانتيغي كيساوي هو لو كابيتال الاخراني هو في أ. هذه لانتيغي الكبيرة جلوبال كيساوي لينا هي في أ 3 ناقص لو كابيتال الاول في أ 3 هي 6838.15 ناقص 5000. 5500 شحال كتساوي لينا؟ 5000 شحال 5000 ولا 5000 كابيتال 5000. 5000 دونك فوالا سي 5000 شحال غتعطينا؟ 1838.15. 1838.15 هادي بوندون ايش؟ 3 سنين. اللي زادت مدة 3 سنين. لانتيغي كومبوزي. هادي لانتيغي هادي حنا خدمناها هادي سيت اون فورمول او بيان سيت ان كالكول تراديسيونيل. هذا طريقة الحساب تقليدية ولكن حنا غنستنتجو منها واحد العلاقة اللي بلا ما نديرو هاد الخدمة كامل. شوف شحال دابا حساب شحال حسبنا. تخيلوا كون كانت هنا 7 سنين غنبقاو نديرو هاد الحساب كامل سي ترو بزاف. كانت عندنا 10 سنين بزاف. دونك حنايا غادي نلقاو واحد لا فورمول كي فاسيليت داكوغ هاد بوغ ديتيرميني هادي سميتها اي جي. اش كنعنيو هنا باي جي؟ اي جي هذيك الجي الكبيره هي جلوبال. الجي هي لانتيغي جلوبال الكامله يعني ديال جلوبال سيتادير ديال 3 ans هي الفائده ديال 3 سنين. الفائده الاولى واصلا الا بغينا كاع باش تعرفوها شحال خرجت لنا الفائده الاولى غتشدوا 550 وغتزيدوا عليها ها الاولى هذه الثانيه وهذه الاولى 550 غتزيدوا عليها 610 وغادي نزيدوا عليها 677. حسبوا هاني ديروها دابا ثلاثه. نتاكدوا حنا باغيين غير نتاكدوا دابا حنا كنبغي نستنتجوا واحد لا فورمول اللي غادي ناخذوا منها لا ريلاسيون ديال لانتيغي كومبوزي. ألف 1838. قلت لكم هي هذه. شكون لي زوط؟ شحال فرزت لكم؟ ماما وي نصور. وي تعالوا واش لقيتو نفس المونطون ملي درتو لاديسيون جمعتوهم؟ ها؟ شحال؟ 300.
لهم هاد لا فورميل. دابا هاد لا فورميل اللي غنديرو دابا غادي نخدموها. صافي فهمتوا؟ زافي كومبري. حاجه اخرى بغينا نعرفوا دابا لا فالور اكيز الثالثه الاخرانيه جو بو ايفاسي نمسح. فهمتوا؟ غنديرو غولاسيون اخرى. هاد في ا 3 هادي في ا 3 اش كتساوي لينا؟ في ا 3 في ا 3 كتساوي لينا واش كنبغيو نحسبوها؟ سي 3 بليس لا اي سي 3 بليس اي 3 لو كابيتال الثالث زائد لا حنا شحال خرجت لينا في الانتيغي جلوبال؟ الانتيغي جلوبال شحال؟ 1000 هي اي جي شحال؟ زائد حسبوا هذه كابيتال 1800 38.15 فاصلة 15 زائد 5000 حسبوا هذه شحال غتعطيكم؟ 6000 بوينتي فيرغيل كان باش نحسبوا حنا هذيك لانتيغي جلوبال داكور لانتيغي جلوبال لو كابيتال اللي حطينا المره الاولى زائد غادي نعطيكم دابا ان فورمول في ا 3 كتساوي سي 0 داكور شنو هي سي 0 1 بليس اي اولا تي على بويسونس ان. دابا عقلوا على هاد لا فورمول هادي في ا نخليو حنا كاع في 3 باش ما ندوخوش. زيرو هي الكابيتال الاصلي الاصلي واحد دينا باقي يلاه غنمشيو حنا عند البنكات التليفون ولا غنحطو دابا هنايا تكتبوا اي تي سا ديبون مي اون جينيرال حنا غنخدموا شنو كتعني لينا اي راه هي تي. دابا في بلاصه هاد تي غنوليو نكتبوا اي في الانتيريسان باللوطو كنا كنسميو تي. دابا كتبوا تبعنا قاسين باش نعرفوا. وي فوالا هي دابا شنو قلنا منين كنا كنخدموا لانتيغي سامبل قلنا لوطوش كنا كنسميو تي. دابا في لانتيغي كومبوزي هذاك التي غنوليو نسميو اي داكور. اش كتعني اي الى اون ريلاسيون افيك لانتيغي سي لوطو هي لوطو اي هي لوطو. المره الاولى كنا كناخذوا تي ملي كنا تنهضروا على لانتيغي سامبل كنهضروا على تي. غنديروا واحد ليسي دابا ونشوفوا واش غيخرج لنا في الحساب. سي زيرو شحال قلنا؟ هي سي زيرو هي هادي دونك عندنا هنا 5000 درهم 1 بليس اي شحال عندنا؟ 11% 11% هي 11 مقسومة على 100 هي شحال؟ هي 0.11 ياك 0.11 و ان شحال؟ 3 اذا في بلاصه انا اش غنكتبو؟ مضروب هذيك واحد في اي وسعين واحد زائد اي زائد واحد هي انا أنو. درت لكم دابا هادي درت بين قوسين فوقانية اس الكل اس شنو كتقريتوا الاس شكون اللي ما عارفش الاس نشرحوا لي لا سولت انا عارفه شكون اللي ما عارفش الاس محمد عارف الاس واخا سعود اش كتساوي شنو هو العدد اللي كيعطينا 3 في 3 ياك 3 3 أس شوف اللي 2 ما فهمش شي حاجه يسولني عادي نورمال حنا ديجا عارفين قلنا اللي عندهم توجه ادبي ولا عندهم توجه علمي مقبولين دونك فوزيت لا كوم سا بور بيان كومبروندر هاد ما فهمش يوقفني حتى ملي يدخل يقول لك جوج زائد 3 5 تقول لي علاش درنا 5 غنشرحوها دونك فوالا دابا 9 هي 3 في 3 ياك كنكتبوها بحال هكا دابا 3 في 3 يعني 3 واش كيتشابهوا 3 هي 3 كنكتبوها بحال هكا 3 وكنحطوا فوق منها جوج مثلا نمشيو لحاجه اخرى 8 اش كتساوي 8 كتساوي لنا هي 4 في 2 هي 4 في 2 و4 اش كتساوي هي 2 في 2 جوج دابا 2 في 2 4 ديال هنا بقات لنا واحد جوج اخرى اذا 8 شحال فيها من جوج فيها 3 8 فيها 3 الجوجات كنحطوا جوج وكنديروا لها اس 3 9 شحال فيها من 3 فيها جوج 3 واش كنحطوا 3 وكنديروا لها الاس هذا كيتسمى 8 شحال من جوج 4 دابا 8 شحال فيها في 4 في 2 4 في 2 8 ياك 4 شحال هي 2 انا فككتها حليتها افككتها داكور
شنو بغيتي تقولي لي؟ عاودي. تقول دابا انا 4 جوج خصو ندير اس 4 هي 8. لا خلي نديرو هاد واخا هي جوج أس 4 ياك يعني هي جوج 4 المرات هي جوج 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 1 2 3 4 ياك جوج شحال 4 وجوج شحال 4 في 4 في 4 شحال 16 16 نمشيو 3 جوج في جوج شحال 4 4 في جوج 4 في جوج شحال 8 8 إذا 8 راه هي جوج أس 3 8 فيها 3 الجوجات ولكن بالضرب ماشي بالجمع 3 2 مي افيك لا مولتيبليكاسيون سي با لاديسيون هنا 16 نيت دابا 16 شحال كتساوي لينا هي جوج أس 4 هي هذه أو 8 أس 2. لا هي 8 أس 2 لا 64 8 أس 2 هي 8 في 8 و 8 في 8 شحال هي 64 داكوغ هي 4 أس 2 هي 4 أس 2 دابا 16 كتساوي لينا حتى 4 أس 2 16 كتساوي لينا جوج أس 4 ولا 4 أس 2 16 هي 4 في 4 أو لا جوج في جوج في جوج في جوج 4 ديال المرات نديرو هاد الفورميل ونرجعو ليهم خرجت لي سي فغي شحال خرجت لي مادام مكنديروش ماشي أس 3 وداك درتي الاس عرفتي تخدمي الاس في البورطابل كيعطيك الاس في البورطابل داكا برافو عليك درتي واحد ليستيا اخر ماشي مشكل كومين انا نشرح عليك دونك 5000 ما هي كاينه كنشوفوا الكالكيلاتريس اللي غتعطينا 5000 ياك هذه علاقه ياك نتوما لا دونك لانتيغي سامبل كتساوي هي سي ال في التاي صافي هذه عرفتوها هذه اي سامبل الفائده البسيطه الفائده المركبه غنخدموها بحال هكا هاد العلاقه غير هذه بور كالكولي لانتيغي هنا بور كالكولي لا فالور اكيز لا فالور اكيز قلنا هنايا بالنسبه لينا باش كنحسبوا لا فالور اكيز باش كنحسبوا في ا كتساوي هي راس المال عندنا غير عام واحد راس المال زائد الفائده لا فالور اكيز كيساوي لو كابيتال بلاسي او امبرانتي راس المال اللي حنا حطينا في البنكه او اللي تسلفنا المهم راس المال يا اللي تسلفنا يا زائد الفائده المركبه الفائده اللي تنجات عليه مده ديك المده اللي عرفناها واش 6 شهور واش 7 شهور واش عام واش 12 شهر واش 6 شهور واش 7 شهور جو نسي با دونك لو كابيتال زائد باغ كونطخ ملي كتكون الفائده المركبه شناهي عندنا الاس علاش حيت هذاك راس المال كيبقى يتزاد علاش كيبقى يتزاد على حسب عدد السنوات كيبقى يتزاد على حسب عدد السنوات حنا دابا شنو غادي نديرو غنشوفوا هاد لا فورمول واش غتعطينا هاد المونطون ولا لا حنا خدمناها تراديسيونيلمون خدمناها بحال حنا خدامين بالفائده البسيطه ولكن غنديروا ليها العلاقه ديالها ونشوفوا واش غتعطينا 5000 في دونك 5000 ملتيبلي 1 هي شناهي هي 1.11 أس 3 1.11 أس 3 بديت نشوف الكتب هي 1.3 سبتيها لا ضربتيها فيها ماشي ضربتيها في 3 سوالينا ماشي ضربتيها في 3 نكتبها كاينه في الكالكولاتريس ديال البورطابل لا دخلي ما عندك الكالكولاتريس علاش ما لا ديري ليه عندك الاس تما غادي نشوف اوكي هو بين قوسين مدام واحد السير كالكولاتريس ديال خديجه دونك هنا عندنا شحال 1.11 فوالا يمشي عندك الكالكولاتريس نزادي هنا عطاتني دابا شحال هنا شحال خرجت لينا شوفوا هي عندها في الكالكولاتريس سيونتيفيك ولا كاينه حتى في البورطابل دابا نوريها لكم في البورطابل هنا في اللي كدير القوس فيه شحال عندنا واحد نتابع هنا وخلي هذيك وي لا غتشدي 1.11 وديري ليها اس 3 شحال كتساوي داك العدد اللي شوفي ويا امين
1.11 غديرها أس 3. العدد اللي خيخرج لك غضربيه ب 5000. شوفي واش غيعطيك هذا العدد ولا لا. فهمتي؟ 1.11 مثال هنا 1.11 ديال ها هي أس 3 عندها ندير تساوي هي 1 فاصلة. المهم غناخدها كامله ماشي غناخد 36 نو غنأرونديها هي 37. المهم غناخد هاد العدد فاش غنضربو ب 5000 دونك ملتيبليي 5 شحال خرجت لنا صوت 25 عرفتي خديتيها خلي ولكن ما بقاش انا هنا خليني نوريك نشوف دابا الا كان عندك الاستاذ هو هي الاستاذ درتها ما طاش لا سيدي شوف هذا غتاخدي بعدا نو ماشي تاخديها كامله وي فوالا دابا أس تما ديري 3 راه هذيك ديال الأس هذاك الرمز هو الأس دابا هذاك الرمز هو اللي تلفني انا درت عطاني أس اش أس 3 صافي دونك هنا شحال عندنا 1.11 أس 3 هي عندها غير جهه نديرها أس 3 واش هاد 1.11 أس 3 شحال كتساوي هي 1.36 واحد يعني ما يمكنش ناخذ غير جوج خصنا باش ناخذ العدد كامل. هاد العدد فاش غنضربو ب 5000 نضل غنخدمو مانيال شحال دابا هاد الفورمول شحال سهلات علينا ديال الكالكول داكوغ باش نديرو حنا داك الكالكول كامل سي طرو بزاف. يعني مانيال هو اللي خدمنا السام دابا هاد مانيال انا غير بغيت نقول لكم صافي باش نتوما هاد الفورمول خذوها تاكدوا منين جات. انا ما كانش ممكن ما ندير لكمش هاد الكالكول ولكن صافي منين نقول لكم هاد الفورمول عرفوها راه كتريزيمي لينا واحد الكالكول تراديسيونيل كياخذ لينا الوقت بزاف وغير شحال ديال ليسباس ونقدر نغلط نقدر ننسى فين غنحط هذا. باغ كونطخ تحطي هذه سي فاسيل دو لين مع السبوره كامله راه جوج ديال السطور سي كتفاسيليتي لينا الكالكول. هذا قاعدة لا الاولى علاش رحت لكم بها ما تخدموش بها. لا كنهضر على هذيك الأخرى ديال ان في سي في ان في التي 1.11 هي اللي بين قوسين ياك الأس ديالها شحال 3 هي عندها ديالها الأس 3 شتي ندير أس 3 شحال كتساوي هي 1.367,631 فاش غنضرب هاد العدد 5000 ملتيبلي 5 شوفي هنا واش هي لا ضرب اللي عندنا فوق ولا داكوغ عرفتي أس 3 هي دير حيدي داك القوس ودير 3 هيا دابا هاد العدد غنضربو في 5000 لا ما ديرش انا صافي كتشد ماشي مشكل ديري 5000 شوف واش هو ولا لا فوقاني داكوغ دونك هذاك الشيء ديال الحساب اللي حسبنا درنا كامل كتغيزيمي لينا ديك الفورمول صافي. هاد الكالكولاتريس راه كاينه هادي دونك عندنا 1.11 ها هي أس 3 عندنا ديجا كاينه هنا نديرو لها تساوي هو هذا العدد كنضربو في 5000 دونك عندك انتي الأس ديجا ديال غير صدفة عندك 3 ولكن نقدرو ناخدو أس واحد آخر دونك عندنا 1.11 ياك هذاك 1.11 شنو هي أس 3 على بويسونس نقراوها أس 3 شحال كيساوي هاد العدد وهذا هاد العدد فاش غنضربو 5000 نمشي تمدين شحال كيساوي 6800 وهداك الفوقاني. اذا حنا باش نديرو هاد الحساب كامل يكفي ناخدو هاديك العشرة ديك العلاقه غنديرها لكم دابا بين قوسين عرفتي كيف عرفتي عندنا 1.11 ياك هاد المسكن هي القوس دابا هذا القوس هذا اللي داير يعني هو الأس خذي الأس اللي بغيتي حنا عندنا الأس تما شحال 3 هذا فاش غنضربو شوفي واش هو زافي كومبري دونك حنايا بالنسبه صافي صورت خديتو شي فوتو اذا اللي غنبازيو عليه حنايا هي هذه هاد الشيء هاد لا فورميل هذه باش نديرو حنا هاد في ا 3 ساهله. حنا هادي شحال ساوات لينا هي 6838.15 درهم. الا حسبنا هذه واش نقدروا نحسبوا الفائده ديالنا المركبه ولا لا؟ نقدروا حيت عندنا لو فالور اكيز وعندنا راس المال زيرو. اذا باش نحسبوا لانتيغي كنشدوا هذه ونقصوا منها هذه وبالتالي غنلقاو
الفائده سي فاسيل. فهمتي دابا ديك الفورمول منين جات؟ شفتو الشرح مباشر دابا راه ميم لي فيديو في اليوتيوب هذا كنهضر عيت كنتبع ماشي مشكل دابا سولمون شي مزيان لي فيديو انا باش ندير لو سويفي في لي كور واحد كومون ديك واحد هو الان نو نو اللي مي حنا جبناهم ما غنبقاش ناخذ دابا غنبدل لكم لي مونطون خديتو اون فوتو نو خذوا اون فوتو بارطاجيوها في الجروب باش نعطيكم اوتر اكزومبل وناخذ هانتي حاولي تاخديش هذه في الاول ماشي مشكل ميم واخا يجيك واحد لابارتي حاولي ما تاخديش غير النيج باش تستافدي حتى من كيزومي عندك كديري زوينه صافي دونك حاولي تاخدي كامل طاح لي البارح من ايدي تهرس ديري ليه كاش ديري ليه هكذا شادة في هي الدوي في الانكسار ماشي ممكن ديري لي شي كاش من هنايا شكرا حتى تبارطاجيو صافي انا جو في افاسي وغادي نعطيكم اوتر اكزومبل فاسيلمون ما غنديروش هذا الكالكول كامل سولمون غناخذوا حنايا غير ديك لا فورمول في لا فالور اكيز لو كابيتال انيسيال هذه كتسمى لا فالور اكيز بحال هكا كتكتب ياك هاد سي زيرو كتسمى لو كابيتال انيسيال راس المال الاولاني الانيسيال المبتدئ اللي الله بدينا به واحد زائد اي اي شنو هي واحد زائد تي هي تي اي دابا اي هي نقطه فبلاصه ما كنا كنحسبوا في الفائده البسيطه تي دابا في بلاصه تي نديرو اي بحال من نورمالمون ديك ان بالنسبه لا ديغي راه خصنا نكتبوا دي وكنكتبوا ليها ان وهنا الاس شنو هي الاس هو ان شحال ما كانت تكون 10 15 تكون 20 كيف ما كانت عندنا الكالكيلاتريس دونك حنا ما غاديش نحتاجوا باش نبقاو نحسبوا بيدينا صافي جو في افاسي غناخذوا غنشونجي هنايا غير لي مونطون انا وريني الوصف في التليفون واخا عندك التليفون ديالك لا جيبيه ونوريه جايباه ديشارج ماشي مشكل دونك دوما نخدمها معاك ولا نوري لك ديال البنات ثانيه عطيني هذاك ديالك امل وريها لي امل دونك هنايا التي كتمسحي غير القوس بابا ديري ليها شي عدد فيه الصفر باش يبقى ليها ديري شي نومبر ديري زيرو مثلا فيرغول 15 ياك بغينا هذه نديروها اس 5 كاع شوفي اس 5 ها هي النقطه كليكي على هذه الايكغيك فوق منها اكس هذا القوس غتحيديه ما تخليش داك القوس كتمشي داك الرمز اللي داير بحال هكا بحال المثلث مقلوب هذاك غنديرو حنا بغينا نديرو لها اس 5 غنكتبو 5 ها هي تساوي صافي الخلل العددي يعطيك ما عطاكش كديري تساوي دونك هنا غنبدلو هنايا لي مونطون غنشونجيو عندنا لو كابيتال ما ندوروش كتبين 3500 درهم وان عندنا 5 50 العام عندنا 5 سنين ولوطو عندنا 9%. قالوا لينا كالكولي شوف دابا طلبوا منا جوج الاسئله كالكولي فالور اكي استغفر الله نديرو او زد ولا او ار او ار نديرو اي زد ولا كولي وحدة وحدة علاش جمع انتم جمع vous calculez هذا راه سميتو لامبيراتيف امر vous calculez هذا الامر ما كنديروش فيه لو سوجي ما كنديروش فو كنقولوا calculer حيت فيرب ديال بروميير جروب وكنقولوا داكور vous nous calculons calculer VA I l'intérêt composé عندنا جوج ديال القيم اللي خصنا نحسبوها عندنا الكابيتال انيسيال وعندنا لا ديو وعندنا لو طو غنحسبوا لا فالور اكيز ونحسبوا الفائده المركبه بالعلاقه بهذه غتخدموا فقط اول حاجه اون ديك اون شنو اون لدينا لدينا ماذا في ا ايغال سي زيرو فاكتور هذيك عامل 1 plus i à la puissance n. دابا في بلاصه هذيك التي غندير لكم n اي غنديرو i وبقى لكم دابا التطبيق نشوفوا واش يخرج لكم نفس الاعداد كاملين 1 plus i
شوف واش خرج لك من المونطون. خرجتي شحال لانتيغي؟ شنو هي ديك؟ في ا. دونك سي في ا لانتيغي كنبوز. ماشي تسعود في المية. شوفي 9% شنو هي؟ شتي 9% راه كتساوي لينا هي 9 مقسومة على 100. 0.09. دونك صافي بقاي دابا تعوضي. ديري بعدا باش تجيك ساهلة 1 زائد 0.09 هي الأولى. فين هو الكابيتال؟ ديك سي زيرو. سي زيرو. 53 سي زيرو ضروري. 0.09 أس 5. لا 1.09 أس 5. ما تلقايش أس آخر ضروري. كومون؟ هادي كنديرو واحد لا تلقاي ضروري أس لا. هاديك أس ناقص واحد. هادي أس اثنان. ميبقاوش أس آخر ضروري. Donc, on a 1, 2, 9 à la puissance 1, 2, 9. كتشدي سميتو الفالور اكتيف واحد زائد 0.0 شحال كيعطينا؟ شحال كتساوي؟ هي 3500 داكوغ فاكتور عامل هذا نجمعوها واحد زائد هي 1.09 شدي بعدا هذا أس 5 هو الأول اللي غيقول لك هذا ضربي 3 باش نحسب يعني واش شحال غيقول هذا درنا كبيرة عطاتك وي صافي دونك نخدموها انصومبل لقيتيها نشوف واش درتي معايا صافي دابا غتحسب شحال عندك تما 1.09 ياك هاني شوف 1.09 ياك أس فين هي الأس عندك هنا هاي كنحيدو الخمس أس اش أس 5 هاد العدد اللي عطاك راه ضربو في 3500 يس زيرو عطاتو هذا ياك ملتيبليي 3500 donc non c'est bon on a VA la valeur acquise égale C0 hein, le capital initial facteur شنو هي facteur عامل لواحد زائد I à la puissance n أس n تساوي دونك عندنا هنا C0 شحال نتابعوا هنا 3500 عندنا C0 هي 3500 درهم واحد زائد I شحال هي 9% 9% هي 0.0 و n شحال هي 5 تساوي 3500 فاكتور 1 زائد 0.09 هي 1.09 أس 5
3500 شحال عطاتنا هذه؟ 1.09. هاد 1.09 أس على بويسونس على بويسونس شحال عطاتنا؟ شحال؟ 1. انا ديريك شحال لا غير ديري 1.0 باش نحطها غير باش تبان لكم منين جاتكم باش الا حسبتوها على بويسونس 5 هي 1.538 1.538 المهم الفاصله راه باقا غادا هنايا شحال كتساوي لينا هي 5800 5300 85.18 هذه شنو هي سي في ا لا فالور اكيز حنا حسبنا لا فالور اكيز باقي لينا دابا نلقاو l'intérêt simple l'intérêt simple l'intérêt composé plutôt donc l'intérêt composé هي في ا ناقص سي زيرو l'intérêt composé هي لا فالور اكيز ناقص سي زيرو لا فالور اكيز شحال لقينا هي 5385.18 ناقص 3500 كتساوي لينا هي 1885.18 هذه هي ici donc vous avez compris donc vous avez compris à la séance prochaine je vais partager avec vous